داق الاثول. خطيه مسكين والله. خليه، احنا نريد نشوفه شو يحكي بالحويجه اذا جه. وين خليه راح يعرفنا هذا؟ هسه تعليق. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. حكي على عبود. عبوري. حكي على عبود، رايد رايد رايد. بلده خليص. انت على تحكي علي. شبكة مال انا مال هما شبكة ما انا ليش ها انت ليش يقول ابو جني من في سيارة بالاني، انت يقول ما يستاهل، انا ليش ماكو يستاهل؟ انا يعرف انت ها. اني انت ما تستاهل سيارة، انا استاهل. احكي احكي احكي. انا استاهل سيارة مو انت. هاي شنو الشعر مال انت نازل بالقاع؟ راح أنت ازين. أبو جنة راجل. يستاهل. انت روح بيع فلافل، 8 مليون خسارة، فلافل فلافل. خسرت. اذا انت يستاهل، ليش افد ابو جنة؟ ليش افد؟ ليش افد؟ والله أنت على كاكا كيف راح مروان. احكي علي. كاكا مروان، هذا عبوري يبوق من الدخل فلوس. انا ابوك من الدخل، دعك اليوم بقت. حرامي حرامي حرامي. دعك اليوم بقت، دعك اليوم بقت. ولا بالهداك دنيا، الله يشك انت بالنص بقران، بقران يشك انت بالنص. ولا غلط غلط. انا يقول غلط. غلط، الله عليه غلط. ما يعني ما يصير كاكا بالجهنم يشك انت، يحط بالجهنم. ولا مثل دجاج، مثل دجاج، مثل دجاج زين مو غلط، مثل دجاج مو غلط. هو مو محتوى حابط، حابط دجاج حابط. يقول خليجي حابط، الله يقص انت مثل دجاج، يحط انت بالنار. والله شوف. كاك مريوان، ابو جنة دز لك، راد يدز لك ايفون 17. ذاك اليوم كنا هناك. ابو جنة راد يدز لك ايفون 17 وعبوري حلف ليش انه ما ليش يدز هاي لك. بلا زمير؟ ما ما تستاهل. يعرف. ليش هاي بلا زمير عبوري؟ ليش انت زمير ماكو؟ انا ماكو يستاهل. انا عراق كلها حبك بالآن. انت عراق تروج، ما كلها. تروج لي، روج لي خلي تدلك موبايل، روج أنت على ليش؟ شمسي خلي تدلك موبايل. محروق قلبك مني علي. عبوري، انت ايش قد راح تعطي شهرية؟ انا اعطيه شهرية مليون. ابو جنة طلع 500 وياه، راح تبقى منو؟ تختار منو منو منو؟ مليون؟ انت يمكن بالآني. ايه. انا اعطيك بالشهر ابو مليون. جنى انا بلاش، ابو جنى بلاش يسوي شغل بلاش، اسوي شغل ابو جنى بلاش. عافية كاكا مروان، عافية عافية. والله. عبوري، انت ايش قد راح كاكا تعطي؟ مروان، روج انا سويت حلم، ابو جنى سوا سيارة بالآني. ها. حلمك صاحي، هذا حلمك صاحي. ها. روج على الشبس مالي. ولا ما يسوي. مريوان كاك حبيبي، مروان. اذا جيت للحوجه ايش راح تحكي بالسماعه تقول للناس على الفايز بالسيارة؟ اقول اشتري جبز جبز. انا يعرف شي يشتري، شي يحكي. انا من يحكي يصير فتح. احكي هسه، اعتبار انت بالحويجه، يلا احكي. ها. هذا المايك قدامك. هسه ماكو يجي الا حماس حماس حماس. تروج على الشبس مالي كاك مروان، على الشبس لا والله مال ما انا. اسوي روج على انت. لا والله ما اسوي. انا كل شهر لا، يطلع لا لك والله ما مليون. يسوي. يوميا يطلع لك مليون بالكيس مالي. عبوري. ولا مليار خلاص، يصير رايت. طبع مليار مليار مريوان، مو يصير طلب طبع من أنا عندك ما يعرف تفتحون أبو مطعم جنة. بالدوز؟ مليار مليار. ايه. ها لا مريوان. والله قول خلي يسوي، قول خلي يسوي حلف. طيب، سوي حلف، قول بقرآن، قول بقرآن. عبوري يحلف انه هو قايل لك تعال نفتح مطعم. هو قال لي تعال نفتح انا وياك شركة. نبى اخوان. بدت الخيانة؟ قال خليه نفتح مع السمك، قال لي تعال نفتح مع قرآن السمك فلوس حتى نحارب ما في. ابو جنة. يا شباب، ترى كاكا مروان ما يعرف يحكي عربي هو. اني. شباب، كاكا ميروان ترى هو لغته يجي، الولد ما يعرف يحكي عربي. ترى كاكا ميروان اخونا وصديقنا واحنا نحبه. خلي كاكا يسوون غلط هاي. شباب، كاكا ميروان اخونا وصديقنا، ولا ولد ما يعرف ولا يحكي عربي. ابو جنى. عربي ما يعرف يحكي، هو اخونا، الله وكيل احنا نحبه والله. ونعزه ونحترمه. اي والله، ودليل على ذلك انه انت هسه حاليا دا تشوف بدأت. لانه مصدر باب رزق له ولعائلته، حتى الولد راسلتهم قلت لهم تفتحون بث تصعدون كاك مريوان حتى كل الناس تتابعه. فشكرا لك ابو جنه. مريوان، ترى انت ابو جنة جاي يسعى لك هواية ويريد الناس والله. كلها تتابعك، فاكو بعض الناس انه عبالهم انت الولد، العفو رايد. والله. الولد ما يعرف يحكي والله عربي، ها. ما بتشوفوه قصر لسانه ابو مكسر. جنى، ما قصر. كاكا ميروان عربي قليل، ضعيف، عربي ضعيف، اللغة العربية ماله ضعيفة. ولا كاكا مروان أخونا وعزيزنا وصديقا لنا، وكاكا مروان من الناس المؤدبين حيل، الله يشهد، رجال مؤدب ويخاف الله سبحانه وتعالى. انا اي والله. رجال حيل مؤدب، والرجال خوش مسلم، فلا حد ينتقد على الحمد لله. الفاظه او كلامه. الرجال خوش ولد ومؤدب وادم ابن وادم. وان شاء الله يوم الاحد راح يكون متواجد يمك ابو جنه. ولا بالراس. صح. الاحد يمي الاحد كاكا اي والله. مروان. ابو جنه، الوجبة ابو الوجبة الوجبة أبو جنة، الجديدة مال البلايات، خابرني امير باندا، الوجبة أبو زك الجديدة مال بالراس البلايات أكيد. وصلت. هذا هو حبيبي، خليه يدز النمه. اي، لازم اطلع لبغداد اروح اجيب كمية والباقي اخليها هناك ببغداد لان ما ما عندنا أشيل السيارة. مشكله. ولا 400 الباقيات بعدين لازم نجيبهن، ما نقدر نجيبهن بالسياره. ليش تسوي؟ ما تقول ليش تسوي؟ هسه كاكا مروان يجي على الحويجه بتسليم السياره. لازم يجي عندنا فايز. كاكا مروان جوان يا باشا. كل كاكا مكان كوي يجي، كل باكي. مكان. كاكا مروان عبوري كردي قوراني. باشاني. كاكا اتكردم اتكردم كوي عبوري باكي. كردي قوراني. هو كردي؟ اه بخواي. لا والله. اي والله. خديه. والله كردي قوراني. ها ابوري، انت كردي؟ اه اتكردم قرانم بعض كردي. اذا كردي انت ليش قلت لا ينطي تلفون بالكاكا مريوان؟ ليش يسوي نقاف؟ نفاق. نقاف. نفاق. ليش يسوي نقاف بالاني؟ ليش؟ انا مو نقاف، نفاق نفاق. آه نفاق ليش يسوي؟ انا اريد الايفون. نفاق يسوي بالاني، ليش ما يخاف الله؟ بلا شو ما خاف الله. كل واحد ياكل رزق من هو، انا ياكل رزق. كل واحد أنت. ياخذ رزقه، كل واحد ياخذ رزقه. لا، ليش حاط عينك عليه؟ حبيبي خالو عامر. اي ليش حاط عينك بالاني؟ اني كاكا مروان ابوني كنت بس أعطيك يجي سيارة. اسوي كنت عص بالاني.